ميكرو. اول حاجة تنبغي نقول لكم السلام عليكم. بطبيعة الحال من بعد ديك المقابلة اللي ديال 2019 اللي ذاك النهائي اللي كان داز، بالنسبة لينا ديك الصفحة والتطوات. دابا ان شاء الله خصنا نكونوا مركزين ما فيه كفاية في هذا الماتش اللي جاي. كما تعرف الجميع هذه المقابلة ماشي ديال انا فات مع النقاط، المقابلة خاص تكون مركز 100% انك باش تفوز ان شاء الله النهائي. الحمد لله عندنا مجموعة اللي في مستوى، كنشتغلوا مع coach في اجواء عائلية. L'objectif ديالنا الكبير ان شاء الله في هذه البطولة هذه اننا نتوجوا بها. اي لاعب عنده طموح من بعد العام اللي فات والسنة اللي فاتت اننا ما دينا حتى شي حاجة. دابا ما بقاش نسمح لينا بالغلط، خصنا نتعاونوا بعضياتنا على هدف واحد اننا نفرحوا الجماهير ديالنا الوداديه ونكونوا ان شاء الله في المواعيد وكذا ونحققوا المبتدأ ديالنا ان شاء الله اللي هو الفوز وتكون شي نتيجة تكون ايجابية ان شاء الله. لينا بطبيعة الحال المقابلة اللي ما غاتكونش سهلة، المقابلة اللي عندها واحد الطعم ديالها خاص، ولكن حنا عازمين اللعابه كلهم متحدين بعضياتهم اننا ان شاء الله هذه المقابلة نلعبوها بجميع الامكانيات ديالنا ك groupe. وكما قلت لك عندنا هدف واحد ان شاء الله هو التاهل، ما تسمحش لنا بالغلط في الملعب ديالنا قدام الجماهير ديالنا. عارفين الجماهير ديالنا رقم واحد اللي غتسندنا شنو في الظهر ديالنا ان شاء الله. اهم حاجة ان شاء الله كما قلت هو اننا نتعاونوا بعضياتنا على objectif واحد، هو اننا ان شاء الله ناخذ نتيجة اللي تكون ايجابية باش في المقابلة ديال العودة نكونوا ان شاء الله بواحد الاهتمام. وبطبيعة الحال بالنسبة لنا عمر ما غادي تنسى ذاك النهائي، ولكن دابا حنا غنحاولوا اننا نطوي ديك الصفحة اللي فات. ملزوم علينا اننا ان شاء الله نقدموا واحد العرض اللي يكون جيد للجماهير ديالنا. كما تنقول داكشي اللي فات مات، دابا ارضية الملعب هي اللي غتحكم، اللي كان مزيان واللي لعب الكره ديالو هو اللي غادي يقدر انه باش يتاهل. الحمد لله عندنا عزيمة، عندنا groupe اللي مزيان، عندنا objectif واحد ان شاء الله هو اننا نتاهلوا ان شاء الله وندوزو للنهائي. الماتش ما غاديش يكون ساهل، غادي نحاولوا ان شاء الله نجيرو الماتش ديالنا هنا في المغرب، ومن بعد ان شاء الله النتيجة والماتش كيفاش غيكون ان شاء الله نحضروا الماتش اللي جاي. ال message اللي تيدور هو انه في هذه المقابلة هذه نفرحوا الجماهير ديالنا من بعد كما قلت لك داك النهائي اللي طرا في 2019 ما بقاش مسموح لنا بالغلط كما قدام الجماهير ديالنا وفي الملعب ديالنا. خصنا نكونوا مركزين ان شاء الله 100%، نديروا ما فيه كفاية اننا نفرحوا هاد الجماهير اللي صراحة تتشوف تجي تشجع بلا ربع بثلاث بالحد في اي اوقات يتبعوك اي مدينة مشيتي. ونتمنى ان شاء الله اننا هاد الكاس هذا انا وال groupe ديالنا ان شاء الله نهديو هاد الجماهير والرئيس اللي تا هو بالنسبة لنا السنة هادي كيما ظهرنا وديما محفزنا.